خير اللهم اجعله خير كده. قاعد من كام يوم بتفرج على اليوتيوب وقاعد بقلب كده فيه بالليل، فالمهم لقيت في فيديو قدامي منشئ محتوى تعليمي يعني، وانا بحب ان انا اتابع منشئين المحتوى التعليمي اللي في نفس المحتوى بتاعي لان بحب الاسلوب، بحب الطريقه، وفي نفس الوقت ممكن هو حد منهم انا لما اتفرج عليه ممكن هو يضيف لي معلومه، ممكن تكون في حاجه ناقصه فانا اصلح عليها، والموضوع بيمشي بالشكل ده. بس هي الفكره كلها، دخلت على الفيديو اتفرجت، مفيش اي مشكله اطلاقا. لقيت منشئ المحتوى التعليمي ده بيقول يا جماعه ما حدش ينزل فيديوهات كتير على القناه بتاعته لان ده ممكن ان هو يؤدي الى عدم اقتراح القناه. والحاجه الثانيه برضو انت لو القناه بتاعتك مفعل عليها الربح ما تنزلش عليها فيديوهات كتير لان ده هيزود ارباحك. طيب انا عايز النهارده بس اوضح حاجه، وعايز ان انا اوضح حاجه وبالدليل، ومش بدليل واحد على فكره، بدليلين اتنين، وهوضحهم من قناتي. والدليل التاني اللي انا هوضحهم من احصائيات يوتيوب اللي هو بيبعتها، الاحصائيات الشهريه اللي بيبعتها لكل صانع محتوى، والاحصائيات الاسبوعيه برضو اللي هو بيبعتها لكل صانع محتوى. تعالى كده بقى معايا، لو دخلنا على الاحصائيات دي بيقول لك ملخص مارس: اليك المحتوى الذي حملته في اذار مارس 18 فيديو، 6 فيديوهات شورتس، 10 مشاركات. دي الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه بيقول لك ابرز الانجازات في هذا الشهر: حققت رقما قياسيا في عدد المشاهدات، لقد حصدت مشاهدات أكتر من أي وقت مضى. شاهد المستخدمون قناتك 34800 مرة في شهر مارس. لو هنيجي بقى هنقارن ما بين مارس وفبراير ويناير وديسمبر ونوفمبر واكتوبر، هنلاقي ان اكتر شهر انا كنت شغال فيه على القناه بتاعتي هو ده اكتر شهر هو جاب لي مشاهدات. ولو جينا برضو بصينا هنا هيقول لك حصدت قناتك عدد مشاهدات اكبر من المعتاد بمقدار 4 مرة، يعني بيقول لك 4 أضعاف الشهور اللي فاتت. وأدى طبعا إن زيادة المشاهدات عندي، أو بمعنى أصح لما بدأت إن أنا أنشر فيديوهات، بدأت إن أنا أهتم بالصور المصغرة، بدأت إن أنا أهتم بالعناوين، بدأت إن أنا أهتم بالوصف بالكلمات المفتاحية، بدأت إن أنا أهتم بالموضوعات اللي أنا أتكلم كمان فيها، بحيث إن الموضوعات دي تبقى موضوعات رائجة. فبدأ إن اليوتيوب يعلي اقتراحات القناة، فبالتالي مع علو اقتراحات القناة، مع إن كمان إن أنا بستخدم في الفيديوهات بتاعتي بستخدم أحيانا عناوين بحثية، وبحط في الوصف حاجات بحثية الناس بتبحث عنها بشكل كبير، فده ادى الى زياده الاقتراحات وزياده مرات الظهور وبالتالي زياده المشاهده. طيب هنيجي بقى على بعد كده، بيقول لك معظم المشاهدين كانوا جدد في قناتك، الجدد 92% والدائمون 8%. اغلب المشاهدات كانت لفيديوهات حملتها مؤخرا، يعني هو هنا بيقول لك المشاهدات اللي جات لك على القناه خلال الفتره دي كانت من الفيديوهات اللي انت حملتها في الاخر خالص، او بمعنى اصح اللي انت حملتها مؤخرا في الفتره الاخيره. تم النشر في مارس 57%، تم النشر بين اكتوبر وفبراير 16%، تم النشر قبل 6 اشهر 27%. بيقول لك لم يشاهد المستخدمون الفيديوهات فحسب، بل تفاعلوا معه ايضا 1941 معجب اللي هي اللايكات، 639 مشاركه اللي هو الشير، 827 تعليق. وبيقول لك هنا معظم المشاهدات كانت لفيديوهات جديده، حقق نسبه مشاهده دائمه من خلال محتوى لا يبطل رواجه. عشان كده انا لما جيت ان انا اتكلم معاكم قبل كده قلت لكم لازم ان انتوا تهتموا بالمحتوى الرائج في المحتوى بتاعكم، تشوفوا المحتوى الرائج والحاجات الرائجه وازاي ان انتوا تستغلوا الترند بتاعكم. عشان كده انا بدات ان انا اتكلم على الموضوع ده وافهمكم ازاي ان انتوا تستغلوا الترند، او افهم بمعنى اصح اي واحد منشئ محتوى ازاي ان هو يستغل الترند. لان زي ما انا قلت قبل كده ان اي صانع محتوى او اي محتوى على اليوتيوب عموما لازم بيجي عليه فتره بيكون المحتوى بتاعه بيكون في ترند، ايا كان المحتوى بتاعه هو وايا كان هو بيقدم على يوتيوب. وهو هنا اليوتيوب بيقول لك وبالدليل بيقول لك حقق نسبه مشاهده دائمه من خلال محتوى لا يبطل رواجه. يعني بيقول لك ان انت لو عايز ان انت تجيب مشاهدات بشكل مستمر وحابب ان انت تزود المشاهدات عندك على قناتك، حاول ان انت تهتم بالمحتوى الرائج، حاول تشوف الترند في محتواك وتهتم بيه. هو ده اللي انا اتكلمت عنه قبل كده. وبالمناسبه لو حبيت ان انت تشوف الفيديو ده انا هسيبه لك في البطاقات، هيظهر عندك فوق هنا دلوقتي، روح اتفرج عليه هتستفاد من الفيديو ده بشكل كويس قوي. بيقول لك هنا النصيحه برده الثانيه دي عباره عن شويه نصايح بس هو بيديها لك اليوتيوب. بيقول لك اختيار المواضيع التي تبقى رائجه، استخدم تنسيقات لا يبطل رواجها مثل فيديوهات تضم مراجعات او تعليمات او تفسيرات. يعني بمعنى اصح كده اللي انا قلته برضه قبل كده، بتشوف انت المحتوى بتاعك الترند فيه او ايه المحتوى الرائج فيه في الفتره دي، وبتبدا ان انت تمشي عليه وبتبدا ان انت تستغله. الحاجه اللي بعد كده تقديم محتوى يبحث عنه المشاهدون، اجب عن اسئله شائعه يطرحها المستخدمين. بيقول لك الحاجات اللي هي بمعنى اصح الحاجات اللي انا اتكلمت عليها قبل كده برضه، اللي هي المواضيع البحثيه، او اللي هي بمعنى اصح الحاجات اللي عليها بحث دائم، او الحاجات اللي هي مش بتبقى ليها فتره وتنتهي. يعني ايه ليها فتره وتنتهي؟ لان زي ما انا قلت لك قبل كده، قلت لك انت في حاجات انت ممكن تستغلها في المحتوى بتاعك بيبقى ليها فتره قصيره بس، يبقى المحتوى بتاعها محتوى مش دائم، بيبقى هو له فتره معينه وهيعدي. وفي حاجات بتبقى دائمه، او في بمعنى اصح حاجات الناس على طول بتبدا ان هي تبحث عنها وبتبقى شغاله بشكل مستمر، وهو ده اللي اليوتيوب بيقول لك عليه. وبالاضافه بيقول لك اجب عن الاسئله اللي بيطرحها المستخدمون. يعني بينصحك برضو ان انت لو عندك في حد بيسالك
بيسالك على القناه بتاعتك في تعليق على اي سؤال، او بيحاول ان هو يستفسر منك عن اي حاجه، بيقول لك حاول ان انت تجاوب عليه. ودي ليها طرق كتيره جدا، ممكن ان انت تجاوب عليه في التعليق مفيش مشكله، دي ممكن ان انت تطلع تعمل عليها فيديو كامل برده مفيش اي مشكله، او تطلع مثلا تجمع الاسئله بتاعت المستخدمين تعمل عليها فيديو اسئله كامل برده مفيش اي مشكله. النصيحه الاخيره بقى، ودي الحاجه برده اللي انا اتكلمت فيها قبل كده واتكلمت برده فيها بالدليل من خلال قناتي ومن خلال برده قناه المتوحد فكره، تحديث المحتوى باستمرار، عدل الصور المصغره والعناوين القديمه كي تظل تظهر للمشاهدين. يعني بكل بساطه هو هنا بيقول لك ان انت الحاجات القديمه او الفيديوهات القديمه اللي عندك اللي هي اصلا ما بتجيبش دلوقتي مشاهدات، ممكن انت يبقى عندك فيديوهات على القناه دلوقتي ما بتجيبش مشاهدات، فبيقول لك الفيديوهات دي حاول ان انت تحدثها بشكل مستمر. يعني ايه تحدثها بشكل مستمر؟ يعني حاول ان انت تختار لها عنوان قوي اقوى من العنوان اللي هو موجود عليها، وده اللي انا اتكلمت عليه قبل كده. وحاول ان انت برضو لو الصوره المصغره حابه ان هي تتغير او شايف ان هي المفروض ان هي تتغير على الفيديوهات دي، حاول ان انت تغير الصوره المصغره وتعمل برضو صوره مصغره اقوى، لان زي ما انا قلت قبل كده في الفيديو اللي انا عملته برضه هسيبه لك دلوقتي في البطاقات تقدر ان انت تروح تتفرج عليه، ان احنا بننصح اي واحد منشئ محتوى لما بيجي بينزل الفيديو بتاعه على القناه لازم ان هو يكون مفكر في عنوان كويس جدا، ومفكر في عنوان يحاول ان هو يجذب بيه المشاهد، وفي نفس الوقت يكون عنوان الناس بتبحث عليه، وفي نفس الوقت يكون عنوان مقترح عشان تقدر ان انت تعمل حلقه ربط، وتقدر ان انت تحاول ان انت تقترح في المكان الصح وتقترح مع الناس المنافسين، وفي نفس الوقت اليوتيوب يبدا ان هو يعلي لك نسبه الاقتراحات، فتعلي معاك مرات الظهور وتعلي معاك نسبه المشاهدات على القناه بتاعتك. في اي فيديو عندك قديم تحس ان هو ما بيجيبش مشاهدات، حاول ان انت تشوف ايه الغلط اللي انت عامله في الفيديو ده، سواء انت عامل عنوان مش كويس حاول ان انت تدور على عنوان كويس او تعمل له عنوان كويس هيجيب معاك مشاهده بنسبه كويسه قوي. حاول ان انت تعدل الصوره المصغره بتاعته، تشوف انت الصوره المصغره بتاعتك عاملها ازاي، حاول ان انت تعمل صوره مصغره باداء اقوى من اللي انت كنت عامله في الصوره المصغره القديمه، لان معلش احنا كل واحد فينا او اي واحد منشئ محتوى مع الاستمراريه على انشاء المحتوى ومع وجوده على المنصه بشكل مستمر وبشكل يومي بيحاول ان هو يكتسب خبرات. يعني انا مثلا انا دلوقتي في الفيديو اللي انت هتشوفه دلوقتي واللي انا قاعد بتكلم معاك فيه دلوقتي ده مش زي اول فيديو انا عملته على قناتي. اول فيديو عملته على قناتي حرفيا كان كارثه ما كانش فيديو على الاطلاق خالص. فاي واحد منشئ محتوى مع الوقت ومع الخبره ومع الاستمراريه ومع ان هو شغال على طول بيحاول ان هو يطور من نفسه ويحاول ان هو كل يوم يتعلم حاجه جديده وبيحاول ان هو كل يوم يكتسب خبره جديده، بيحاول ان هو يستفاد. فانت ممكن في الفيديوهات القديمه انت ممكن تستغلها على القناه بتاعتك بحيث ان انت تطورها بالتطور اللي انت اكتسبته من الفتره بتاعتها للفتره بتاعت دلوقتي. طيب ده كده كان بالنسبه للاداء الشهري، تمام. تعالى بس نرجع كده على القصه دي، وهو ده الموضوع اصلا بتاع فيديو النهارده اللي انا هتكلم عليه، هو شاهد المستخدمون قناتك 34800 مره. ماشي، تعالى بقى نقارن شهر مارس بالشهور اللي قبل كده. دي حرفيا دي شهور كانت كارثه هنا في القناه بتاعتي، لان الشهور دي انا ما كنتش مهتم بيها، او بمعنى اصح ما كنتش مستمر على القناه فيها زي ما انا استمريت في الشهر اللي هو بتاعنا. بس تعالى نرجع على القناه بتاعتي بالشكل ده كده، من يوم 1/10 ليوم 31/10 انا جات لي مشاهدات على القناه 6400 مشاهده، وقت المشاهده بالساعات 154 ساعه. المشتركين كانت كام؟ 18 مشترك. الارباح كانت $2. ده على كام فيديو؟ ده على 4 فيديوهات، تمام. ادي 1 2 3 4. جميل كده كده احنا خلصنا من شهر ايه؟ خلصنا من شهر اكتوبر. تعالى بقى ندخل على الشهر اللي بعده اللي هو شهر 11. جات لي كام مشاهده؟ 8200 مشاهده، 250 ساعه، 73 مشترك، $3 و53 سنت. الشهر ده كنت بدات ان انا اشتغل شويه، ولكن برضو انا عدد المشاهدات عندي كانت منخفضه لسه، لان انا الشهور اللي قبل كده انا ما كنتش مهتم بالقناه، فبالتالي نسبه الظهور عندي كانت واطيه او مرات الظهور عندي كانت واطيه، فالمشاهدات عندي ما كانتش برضو بالدرجه الكافيه. عشان ما حدش يجي يسالني هنا يقول لي الارباح عندك ليه ضعيفه على الرغم ان انت ناشر فيديوهات كتير. اولا انا مش ناشر فيديوهات كتير، ده كام فيديو؟ ده 16 فيديو. 16 فيديو في شهر؟ لا، انا عندي استعداد او المفروض ان انا ابقى احط فيديوهات اكتر على القناه في خلال الشهر ده. يعني 16 فيديو انا بالنسبه لي دي مش حاجه كويسه على القناه خالص، خصوصا ان القناه زي ما قلت من شويه ان هي قبل كده انا ما كنتش مهتم بيها. ف 16 فيديو على المشاهدات اللي جايه وعلى الساعات اللي جايه وعلى المشتركين وعلى الارباح، فدي حاجه كويسه جدا، لان اصلا كان في اهمال مني قبل كده. ندخل بقى على الشهر اللي بعده اللي هو شهر 12. شهر 12 بدات الدنيا تعلى شويه، عدد المشاهدات 9100، وقت المشاهده بالساعات 275 ساعه، المشتركين 107، والارباح برضو بدات ان هي تعلى. لو هتلاحظوا كده هتلاقوا ان في علو بدا ان هو يعلى بشكل مستمر. الارباح هنا $5 45 سنت. يعني لو جينا على الاول هنا هنلاقي هنا $2، هنا $3، هنا $5. لو جينا بصينا هنا مع علو المشاهدات 6400، هنا 8200، هنا
الارباح المقدره على 9100 مشاهده، الارباح المقدره $5 45 سنت. لو جينا هنا بقى بصينا برضو على الشهر اللي بعده اللي هو الشهر بتاع شهر يناير، هنا عدد المشاهدات 12000 مشاهده، 391 ساعه، المشتركين 203 مشترك، الارباح المقدره $8 82 سنت. لو تلاحظوا ان الدنيا بدات ان هي تعلى كل ما انا بزود شغل اكتر، وكل ما انا بستمر على القناه بشكل اكبر، وكل ما انا بنشر فيديوهات بشكل اكبر، الدنيا بتبدا ان هي تعلى، في علو مشاهدات او في ازدهار في المشاهدات، وفي ازدهار كمان في وقت المشاهده بالساعات، في ازدهار في المشتركين، في ازدهار في الارباح المقدره. تعالى هنا كده على الشهر اللي بعده اللي هو شهر 2. عندك هنا شهر 2 الشهر ده برده كان اعلى من الشهر اللي فات. عندك هنا شهر 2 عدد المشاهدات 13900، وقت المشاهده بالساعات 494، المشتركين 125 مشترك، الارباح المقدره $13 46 سنت. يجي على الشهر اللي بعده، الشهر اللي بعده اللي هو شهر مارس بقى اللي هو الشهر اللي فات، عدد المشاهدات 34700 مشاهده، وقت المشاهده بالساعات 1500 ساعه، المشتركين 696، الارباح المقدره $32 42 سنت. طبعا احنا كده كلنا ملاحظين ان احنا لو جينا على اول شهر خالص اللي هو الشهر اللي هو كان بيقول عليه اللي هو الشهر بتاع اكتوبر، الشهر بتاع اكتوبر كان $2. من شهر اكتوبر لغايه الشهر الاخير اللي احنا فيه ده اللي هو شهر مارس او اللي هو بمعنى اصح الشهر اللي فات ده $2. من $2 ل $32 يعني فرق تقريبا سما وارض، يعني فرق حرفيا اللي هو انت ما فيش واحد انت بتجيب على القناه بتاعتك $2 دلوقتي انت بتجيب $30 في اخر 28 يوم. طيب يبقى ازاي بقى هنا احنا نستنتج ايه من كل الكلام ده؟ نستنتج من كل الكلام ده اللي هو مفيش حاجه اسمها ان انت لو استمريت على القناه بشكل كبير الارباح بتاعتك هتنخفض، فلازم ان انت تنقطع عن القناه فتره عشان الارباح بتاعتك ترتفع. لا، هي مفيش حاجه اسمها كده اطلاقا. هو انت كل اصلا ما انت هتشتغل، وكل ما انت هتبدا ان انت تنزل فيديوهات، وكل ما انت هتبدا ان انت تنشئ محتوى، كل ما اليوتيوب هيحب اصلا القناه بتاعتك زي ما انا قلت قبل كده. وعشان كده احنا دايما بننصح اي واحد منشئ محتوى، سواء منشئ محتوى ده جديد او منشئ المحتوى ده قديم، ان هو يستمر على القناه بتاعته، وما ينفعش ان هو ينقطع. دايما احنا بنتكلم عن الاستمراريه، دايما بنتكلم عن الاستمراريه في انشاء المحتوى. الاستمراريه في انشاء المحتوى هي اللي هتوصلك للجمهور. ما انت مش هتوصل للجمهور كده من الهوا وانت قاعد في بيتك ما بتعملش اي حاجه خالص، وانت مش مهتم بالقناه بتاعتك. تعال اقول لك برضو على حاجه، ان احنا لو دخلنا هنا على احصائيات شهر اكتوبر، وجينا دخلنا هنا على الجزء بتاع المحتوى، لقينا هنا عندي مرات الظهور 45700. 45700 دي في شهر، طبعا دي حاجه مش كويسه اطلاقا. ندخل على الشهر اللي بعده، ندخل على المحتوى، من المحتوى هننزل برضو على مرات الظهور. هنا بدات ان هي تعلى 109000 مره ظهور. برضو الشهر اللي بعده ندخل على الجزء بتاع المحتوى، ومن الجزء بتاع المحتوى نشوف مرات الظهور 110، برضه متقاربين، بس برضه في فرق من 45 ل 100، في فرق كبير جدا. عشان كده انت زي ما انا قلت لك، انت بتنشر فيديوهات انت بتوصل للجمهور اكتر، بتنشر فيديوهات اليوتيوب بيحب قناتك، بيبدا ان هو يقترحك على ناس اكتر، بيبدا ان هو يوسع القاعده الجماهيريه بتاعتك. عشان كده برضه انا قلت قبل كده لازم ان انت تعمل لنفسك وتعمل لقناتك، لازم ان انت تعمل قاعده جماهيريه، وتهتم ببناء القاعده الجماهيريه، وتهتم ببناء اول 1000 مشترك، لان اول 1000 مشترك دول هم القاعده الجماهيريه بتوعك، اللي هم هيبقوا بمعنى اصح اللي هم مستمرين معاك في كل حاجه. اول 1000 مشترك دول هم اللي انت بتبني بيهم قناتك. عشان كده احنا بننصح ان انت اول 1000 مشترك تبعد عن شراء المشتركين، اول 1000 مشترك تبعد عن التبادل باي حال من الاحوال، لان هم دول اللي هينجحوا القناه بتاعتك. نتكلم عن المواضيع دي بعد كده، وهنتكلم ان انت ازاي تجمع اول 1000 مشترك، وهنتكلم عن حاجات كتيره جدا خلال الفتره الجايه. نخش على الشهر اللي بعده اللي هو بتاع شهر واحد، ندخل برضه على الجزء بتاع المحتوى. من الجزء بتاع المحتوى هنشوف مرات الظهور. بص هنا بقى مرات الظهور مقارنه ما بينها وما بين الشهر اللي قبله كانت 110، الشهر ده 147,000. ندخل على اللي بعده، نيجي على المحتوى نشوف مرات الظهور. مرات الظهور 132,000. الشهر بقى اللي بعده اللي هو الشهر بتاع مارس، ندخل على المحتوى 445,200 مرة ظهور خلال 28 يوم. فهمتوا الدنيا فيها ايه؟ مفيش حاجه اسمها ان انت قللت نشر فيديوهات هترتفع ارباحك. هي مش هترتفع ارباحك كده من السماء والطارق. اليوتيوب مش هيدفع لك معلش من جيبه وهقول لك حبيب قلبي انت كده مش مستمر على القناه بتاعتك، خد ارباح من جيبي. لا، هي الدنيا ما فيهاش كده. قصه اصلا ظهور الاعلان على قناتك له قصه كبيره، هنتكلم برضو فيها فيما بعد، وهنتكلم عن الار بي ام، وهنتكلم عن السي بي ام، هنتكلم عن كل حاجه. بس خليك عارف ان هي كلها نسبه وتناسب. يعني ايه نسبه وتناسب؟ ان هي انت عندك دلوقتي 3 اضلاع في يوتيوب. ايه هم ال3 اضلاع دول؟ اليوتيوب عامل
شبه المثلث كده. المثلث ده مكون من 3 اضلاع: الضلع بتاع المشاهد، الضلع بتاع منشئ المحتوى، الضلع بتاع المعلن. ضلع منشئ المحتوى او ده بيبقى اضعف ضلع بمعنى اصح، يعني منشئ المحتوى هو بيبقى اضعف ضلع فيهم. ليه اضعف ضلع فيهم؟ لان اليوتيوب معلش هو ما يهموش منشئ المحتوى، زي ما انا قلت قبل كده منشئ المحتوى بالنسبه له صفر على الشمال، هو ما يهموش في اي حاجه اطلاقا. راح منشئ محتوى يجي منشئ محتوى غيره، هو كل اللي يهمه ان هو يحمي المشاهد ويحمي كمان المعلن ده هو اللي بيقبض اليوتيوب وهو اللي بيقبض منشئين المحتوى. فانت كل ما انت عملت فيديوهات على قناتك، كل ما المعلن استهدفك بشكل اكبر، كل ما نسبه ظهور الاعلان عندك في القناه علت بشكل اكبر، فطبعا بالتالي المشاهدات هتبدا ان هي ترتفع عندك في القناه. ولما المشاهدات ترتفع عندك للقناه، نسبه برضو ظهور الاعلان عند الناس هتبقى عاليه، في منهم ممكن ان هو يتفاعل مع الاعلان بتاعك، فبالتالي الارباح بتاعتك هتزيد. عرفتوا ليه هي نسبه وتناسب؟ هو كله مترتب على بعضه، مفيش حاجه ساقطه من الثانيه، هي كلها عامله زي حلقه ربط وكلها عامله زي حلقه وصل كده، مفيش حاجه تقدر ان هي تبقى مترتبه على نفسها، لا هو كله في اليوتيوب مترتب على بعضه. المشاهدات مترتبه على زياده الساعات مترتبه على ان انت تحقق ربح. لما انت تيجي تحقق ربح هتحققه بقى عن طريق ايه؟ لازم المشاهدات عندك تزيد، فظهور الاعلان عندك هيبدا ان هو يعلى، ممكن تفاعل المشاهدين عندك مع الاعلان يبدا ان هو يعلى، فبالتالي هتبدا ان هي تزيد ارباحك. ومع الاستمراريه في انشاء المحتوى دي حاجه اساسيه، زياده فرصه مرات ظهورك للناس، وزياده فرصه مرات ظهورك للجمهور، وزياده توسيع اليوتيوب للقاعده الجماهيريه بتاعتك بتزيد، وبتبدا ان هي توسع اكتر واكتر، ويبدا ان هو يقترحك على ناس مهتميه بنفس المحتوى بتاعك بشكل اكبر واكبر. خصوصا كمان ان انت بتدخل في دايره المنافسين. يعني ايه بتدخل في دايره المنافسين؟ يعني بكل بساطه انت لو جيت عندك هنا في القناه ودخلنا على الجزء اللي هو بتاع الاحصاءات وجينا على الجمهور هنا كده، لو نزلنا هنا بيقول لك القنوات التي يشاهدها جمهورك. قنوات يشاهدها جمهورك هنا يعني بيقول لك الجمهور بتاعك بيشاهد ايضا القنوات دي. لو جينا بصينا هنا، انا المحتوى مثلا بتاعي ايه؟ المحتوى بتاعي تعليمي، هنلاقي هنا ان هو جامع لي كل القنوات اللي انا طبعا يعني بكن لهم كل احترام وتقدير وكل تحيه، القنوات التعليميه اللي في نفس المحتوى بتاعي. لو جينا هنا عملنا على الصفحه الثانيه برضو القنوات التعليميه اللي في نفس المحتوى بتاعي، الصفحه الثالثه برضو القنوات التعليميه اللي في نفس المحتوى بتاعي. فانت هنا كده انت كمان بتبدا ان انت تظهر مع المنافسين في مجالك، هتبدا ان انت تظهر مع المنافسين في مجالك. لو حد منهم او حد من الجمهور بتاعهم مهتم بنفس المحتوى وبيحب ان هو يشوف نفس المحتوى واتفرج عليك واقتنع بيك، اتاكد ان هو لازم ان هو يشترك في قناتك، وتاكد ان هو هيفضل ان هو متفاعل معاك، وتاكد ان هو هيفضل متابعك بشكل مستمر. فعرفتوا الدنيا فيها ايه؟ هي كل حاجه مترتبه على بعضها. طيب تعالى بقى كده ننقل على الحاجه اللي بعدها. الحاجه اللي بعدها هنا ده الملخص بقى الاسبوعي. الملخص الاسبوعي برضو الاحصاءات اللي هو بيبعتها يوتيوب لاي واحد صانع محتوى خلال الاسبوع، او بمعنى اصح مع نهايه كل اسبوع. هنا بيقول لك الملخص الاسبوعي من 25 مارس الى 31 مارس. اليك المحتوى الذي حملته في الاسبوع الماضي: 9 فيديوهات، 10 مشاركات. 10 مشاركات دي اللي هي مشاركات المنتدى، يعني انا في اسبوع انا محمل 9 فيديوهات او رفعت 9 فيديوهات على القناه بتاعتي و10 مشاركات. 12500 مشاهد فردي لقناتك، وجذبت 560 مشترك جديد. يعني ده في اسبوع واحد من يوم 25 ليوم 31 انا كسبان على القناه بتاعتي 560 مشترك، لان انا بدات ان انا اهتم بالعوامل اللي انا اتكلمت عليها في الفيديوهات بتاعت قبل كده، بتاعت زياده المشاهدات، ان انت ازاي تزود المشاهدات عندك، ان انت ازاي تهتم بالعنوان، ان انت ازاي تهتم بالصوره المصغره، ازاي تهتم بالوصف، ازاي تهتم بالكلمات المفتاحيه. كل ده انا لما عملت حلقه ربط ليه وبدات ان انا اهتم بكل حاجه فيه بشكل كويس جدا، بدات ان المشاهدات تعلى عندي في القناه، وفي نفس الوقت المشتركين تعلى عندي في القناه. هنا بيقول لك بقى ايه اماكن عثور الجمهور على محتوى قناتك. يعني ايه اماكن عثور الجمهور على محتوى قناتك؟ يعني الجمهور شاف قناتك ازاي؟ اول حاجه هنا بيقول لك صفحه يوتيوب الرئيسيه. الحاجه اللي بعد كده بحث يوتيوب. الناس اللي بحثت على يوتيوب دخلت عملت سيرش على حاجه معينه ولقت الفيديوهات بتاعتك او لقت الفيديوهات بتاعتي. رفع الفيديو التالي. رفع الفيديو التالي ان هو لما بيكون حد بيتفرج على فيديو ويجي يخلصه لغايه الاخر خالص، اليوتيوب بيبدا يقترح عليه فيديو. يعني اليوتيوب كده بيقول ان انت هتدخل على الفيديو ده دلوقتي، بيقترح عليه فيديو وبيدخله عليه بشكل تلقائي، وهو ضرب في الفيديو التالي. المحتوى الذي شاهده الجمهور هي الفيديوهات دي، بيجمع لك الفيديوهات اللي عجبت الجمهور بمعنى اصح او اللي شدت انتباه الجمهور. وهنا الجزء ده انت لازم ان انت تستغله بشكل كويس جدا، ولازم ان انت تهتم بيه بشكل كويس جدا، لان الجزء ده يعتبر من ضمن المحتوى الرائج في خلال الاسبوع الماضي او في خلال الاسبوع اللي فات. فانت تقدر ان انت تعمل من خلال الفيديوهات دي، تقدر ان انت تعمل منها زي ما قلت قبل كده، تقدر تعمل منها جزء ثاني، وتقدر تعمل منها جزء ثالث وجزء رابع وجزء خامس، لان كده الجمهور بيحب ان هو يشوف الفيديوهات دي. بدليل برضو ان اليوتيوب هو اللي قايل لك ان الفيديوهات دي هي الفيديوهات اللي حبها الجمهور بتاعك.
نيجي على الحاجه اللي بعدها، بيقول لك لم يشاهد المستخدمين الفيديو فحسب بل تفاعلوا معه ايضا. 1442 معجبا، 1442 واحد حط لايك، 446 مشاركه اللي هي الشير، 623 تعليق. يعني هو كل ده مش تفاعل؟ لا، ده كل ده تفاعل طبعا. كل حاجه من دول بتعمل تفاعل بشكل رهيب. اي حد حط لايك بيعمل تفاعل بشكل رهيب، اي حد حط ديسلايك بيعمل تفاعل بشكل رهيب. اوعى تفتكر في يوم من الايام ان الديسلايك عندك مش تفاعل. لا، الديسلايك عندك تفاعل. مفيش حاجه اسمها بيوقع لك الفيديو، مفيش الكلام ده اطلاقا. ما تسمعش للهري ده. حتى الديسلايك عندك في القناه بيعمل على القناه تفاعل. المشاركات اللي هي بمعنى اصح الناس اللي بتعمل شير على القناه او بتشير الفيديو لحد تاني، برضو ده بيزود التفاعل عندك على القناه. والتعليقات اللي بيجي لك او التعليقات حتى اللي انت بترد عليها، ده برضو بيبقى من ضمن التفاعل. لو جينا دخلنا على الحاجه اللي بعدها، بيقول لك حققت 19 دولار و65 سنت في الاسبوع الماضي، اي ما يعادل 32 دولار و42 سنت حتى الان في هذا الشهر. والحاجه الاخيره، هو هتلاقي اليوتيوب بيلعب معاك لعبه كده، وبيقول لك ما هو عدد مشاهدي فيديوهاتك عندما تكون مقاطع الترجمه والشرح مفعله. يعني ايه النسبه اللي بتشوف القناه بتاعتك او بتشوف الفيديو بتاعك بمعنى اصح وهي بتتفرج عليه وبيكونوا مفعلين الترجمه. ودي طبعا انت بتعرفها او بتكون عارفها من خلال الاحصائيات، وبيحط لك الاجابات. طبعا انت بتلاقي لو انت قاري الاحصائيات بتاعتك وفاهم الاحصائيات بتاعت قناتك، بتلاقي الاجابه بتاعتك موجوده هنا، وبعد ما بتحطها بيحط لك هنا عليها علامه صح. وهو ده كان يبقى موضوع فيديو النهارده اللي انا حبيت ان انا اقول لك فيه ان انت كل ما هتشتغل كل ما نسبه ظهورك للناس هتعلى، كل ما هتشتغل كل ما اليوتيوب هيبدا ان هو يحب قناتك ويقترحها على الناس اكتر، كل ما هتبدا ان انت تشتغل وكل ما هتبدا ان انت تهتم. لو انت القناه بتاعتك مش مفعل عليها الربح، هتبدا مرات ظهورك ان هي تعلى، عدد الساعات عندك هتبدا ان هي تعلى. ويا سلام لو انت عامل فيديو كبير شويه او معدي فيه ال8 دقائق او ال10 دقائق، وده اللي بنصح بيه القنوات الصغيره ان هي تعمل فيديوهات اكتر من 8 دقائق او 8 دقائق فما فوق، عشان متوسط من مده المشاهده عندها يبدا يعلى، بالتالي مرات ظهورها هتبدا ان هي تعلى، بالتالي كمان الناس تقعد معاها في الفيديو بشكل اكبر، بالتالي كمان الساعات بتاعتها هتبدا ان هي تعلى، فتقدر ان هي تجمع 4000 ساعه بشكل مستمر. وهو ده كان الفيديو بتاع النهارده اللي انا حبيت ان انا اعرفك فيه، وبالدليل ان انت تقدر ان انت تزود مشاهداتك وتقدر ان انت تزود ارباحك وتقدر كمان ان انت تعلي مرات ظهورك، وان انت كمان توصل لقاعده جماهيريه اكبر بالاستمرار على انشاء المحتوى. ومفيش حاجه اسمها ما تنزلش فيديوهات عشان الارباح عندك تبدا ان هي تعلى. لو عندك بقى استفسار او عندك اي سؤال، اكتب لي تحت في الكومنتات وهرد عليك. لايكك، شيرك، سبسكرايبك، واي لينك التواصل الاجتماعي الخاص بيا للتواصل معايا هتلاقوه تحت في الديسكربشن. اشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.